صباح النور، صباح الخير، اصبحنا واصبح الملك لله. صباح زوين إنا والله العظيم لا صباح زوين. بعد النعسة الراحة زوينة خوتي. الراحة والرحم الله، هذه هي الراحة والرحم الله. والله العظيم لا نهار زوين إنا. انا ما عرفت شنو هو داك الشيء. كان شجر كثير إنا. هاكا هاكا باش ندخلو نشوفو نيت شنو كاين هنا. المهم اخوت جينا بعد لهاد البلاصة هادي زوينة تبارك الله. بصراحة عجباتني انايا. اوطيل زوين، مونتيري، بلاصة زوينة، جيت غير وسط الجبال، واحد الاوطيل زوين هنايا. المهم الدنيا زوينة تبارك الله. راه درت فيديوهات زوينين هنا الحمد لله، درتهم الناس اللي كيعشقوا الطبيعة وكيعشقوا الراحة وكيعشقوا الانسان يكون كونسونطري. خوتي هي احسن حاجة قسما بالله. شتي الفلوس وداكشي كيقاضي داكشي، كان ما كاينش محسن من الراحة. الراحة زوينة. شوف فين دخلت. غير شجر هذا اللي كيغوط. انا غادي بشويه باش نشوف. المهم هنا راه عندهم شي طيور غريب وشي حيوانات غريب، عندهم داكشي غريب. في الشجرة الفوق، واحد الشجرة الفوق. الدنيا زوينة هنايا. هاد الشجرة هادي هي فوق. هو طرق. هي زوينة الدنيا هنايا، والله العظيم زوينة، بحال مريح فشي جنان. دخلو نشوفو شنو كاين هنايا تاني. حتى هاد الصباح كتمشى فيه وغير الطبيعة قسما بالله لا واعرة قسما بالله. شوف الدنيا كي دايرة هنايا. هانتوما خوتي شتي الدنيا كي دايرة هنايا زوينة، ولكن راه كاين واحد الشجر كيخليك كاع تبغي دوز. دابا بغيت دوز من هنا خصك تحنى. شوف من دخلت من لتحت. زوينة الدنيا هنايا بصراحة، كيعجبني انا هادشي بحالو. اللي كيعجبني اخوتي في هاد المكسيك قسما بالله. هاد المكسيك اللي كيعجبني فيها وهي الطبيعة والخضورية اللي عندهم تبارك الله خضورة بزاف. عندهم الدنيا خضرة زوينة. شو ضغط مبقيت عرفت واش نمشي من هنا ولا من ديديكاس خويا المهدي وعجلون. انا وليد المهدي. ناري كتفيق كتصبح على هاد الهوا نقي، تصبح على هاد الهوا نقي وكتصبح على هاد الاكسجين اخوتي. والله ما تلقاه واخا تبغي تشريه بالفلوس. عرفتي واحد النعسه بعدا كي دايره، وبحال ما ناعش، بحال ما عرفت فين كاين انت في شي عالم اخر كتموت. ملي كتفيق مع الصباح كتسمع ترتك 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 الطيور كيغوطو. عرفتي زوينه الدنيا بصراحه هنايا. عجباتني انا الدنيا.
عرفت هاد الشجر عطي واحد الديكور واعر. هذا اللي زارعو بحال هكا، زارعو زوين، كتبان هاد الدخلة هادي هنا كيبان هداك الشي. زوينة زوينة الدنيا هنا، واحد الطير صفر، عندهم الطيور فيهم شي الوان زوينين صراحة. كيعجبني انا هادشي بحال هكايا. عند شوف غير هاد الجبال هادو، والله ما تبقى غير تشوف الدنيا هنا كي دايرة. شو ما شاء الله، سبحان الله العظيم، سبحان الله خلق هاد الكون هذا بحال هكايا. شو هاد الدنيا وشحال زوينة. دير الخير باش تمشي للجنة، الجنة راه كتار من هكا. هاد الدنيا كاملة ضرب الله ما تسواش بعوضة جناح بعوضة. المضاربين عليه حنايا وما عرفتش باغي نديرو. دير الخير، قالوا لك شي ولد الناس ولا شي حاجة تهلا فيه ودير معاه الخير، دير معاه المزيان، الدنيا راه فايتة. شنو بعد والله العظيم هاد الشي هذا سبحان الله العظيم زوين. عندهم العقل تبارك الله كيزرعو هادشي زوين. نمشي نشوف تاني من اللي الدنيا من هنا عاوتاني. صراحة زوين زوين هاد لوطيل بزاف، الله القسم عجبني، عجبتني فيه الراحة. شفتي ما كاين لا صداع لا والو، كتفيق بحال هكا وكتسمع غير الطيور وكتسمع هادشي هذا، راه يا سلام. الدنيا ما شاء الله كي دايرة. الطبيعة زوينة عندهم. غنمشي دابا وغنطيب واحد البيضات بلديين يا ليل يا عين. حتى الاوتيرا درت واحد الفيديو تشوفو تاني من الداخل، شوفو مزيان، عرفتي عندهم شي حوايج فيه راه واعرين اصاحبي. طيبنا البارح هنايا، عرفتي زوين هداك الشي تبارك الله. طيبنا غير بالعودة وفينا هو العود جابنا الفاخر وكل شي، ولكن هاد العود هذا زوين عندهم. عرفتي ملي كيشعل فيه واحد الريحة واعرة. سمعت شناهي هادي طاحت في الرماد. هذا راه هي اللي بالليل كتسمع صر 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 صر. زوينة زوينة الدنيا هنايا. العظيم زوينة الدنيا هنايا. شد بيت الدار بحال هادي هنايا، تا واحد دايرين فوق على غير هداكشي ديال الصابون وداكشي ديال. خلصها شد ليلة شوفها شنو فيها. فيها غير ماكن ديال الصابون وداكشي، فهمتي. ملي كيبغيو يسيقو لوطيل كيسيقو كيجيبو داكشي اللي ديالو هنايا. داكشي اللي كيبان تاني هنايا. عرفتي زوين زوين هاد الاوطيل هذا عجبني بصراحة. ايوا احنا فينا صباح زوين بعد، والله العظيم لا صباح زوين هنايا بصراحة. كيعجبني انا هاد الجو هذا، تصبح على تا واحد، تصبح الله سبحانه وتعالى. الولد هذا عندك كيبغي يلعب الكورة، قال له حالي بعيد، راه جري.
كي داير كيموت على الكورة صاحبي. صراحة ايوا احنا خوت هاد الجو المذهل الله يعز بيكم اخوتي، تحياتي، كنشكركم على المتابعة وديديكاس الخوت كاملين، خويا عبد الصمد مرحبا، خويا منير، خويا كاع الدراري الزوينين، تحياتي خوت.